الرحمن الرحيم. أعزائي طلاب الصف الأول الثانوي، ده أول فيديو بعمله لثانوي، وده بناء على طلب طالب عزيز عندي اسمه عبد الرحمن، يعني هو اللي دايما بيلح عليا اعملي لنا فيديوهات ثانوي. أنا كان التامة والناقصة جهزت لها الورقة دي. أسأل الله سبحانه وتعالى إنها تكون يعني شاملة، وإن احنا نفهم مع بعض وربنا ييسر يا رب. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. كان وأخواتها أحيانا بتيجي ناقصة وأحيانا بتيجي تامة. يعني إيه تامة ويعني إيه ناقصة؟ تامة ذاكرت فكان النجاح، فهنا كان تامة لأنها اكتفت بالمرفوع الذي جاء بعدها. ذاكرت فكان النجاح، الجملة تم معناها، لا أحتاج أقول فكان النجاح ماله، ذاكرت فايه اللي حصل بعد كده فكان النجاح. اذا كان واخواتها الاسم بعدها لا يحتاج لي اي اسم اخر، فهنا النجاح هنعربها فاعل مرفوع بالضمه. اذا كان هنا ليست كان الناسخه الناقصه، انما هنا كان التامه. تامه اي اكتفت بمرفوعها ولم تحتاج الى خبر. كان فعل ماضي، نعرب هنا بقى، كان فعل ماضي مبني على الفتح، النجاح فاعل مرفوع بالضمة. بينما كان هنا ناقصة. ليه ناقصة؟ لأنها لم تكتفي بالمرفوع الرجل واحتاجت إلى كلمة أخرى اللي هنعربها خبر كان. كان الرجل مخلصا. طبعا كان واخواتها لما بتدخل على الجمله الاسميه بتبقى ناسخه ليها. ناسخه يعني بتغير حكم المبتدا، مش هيبقى مبتدا، هيبقى اسم كان. بتغير حكم خبر المبتدا، مش هيبقى خبر المبتدا مرفوع، هيبقى خبر كان منصوب. فهنا كان ناسخه. يعني ايه ناسخه؟ يعني نسخت المبتدا والخبر. وهنا كان ناقصة. يعني ايه ناقصة؟ انها لم تكتفي بالمرفوع الكلمة التي بعدها، فنقول كان الرجل ماله. نقول مخلصا، نحتاج الى كلمة مخلصا. اذا طالما احتاجنا لكلمة اخرى اللي هنعربها خبر يبقى هنا كان ناقصة. نشوف كان واخواتها ايه هما. الترتيب ده طبعا احسن ترتيب اللي هم يعني دايما المدرسين بيختاروه. كان، اصبح، أضحى، فكأني بتتكلم عن الوقت. أصبح بعد الصبح الضحى، أضحى بعد الضحى أمسى بالليل يعني. بعد كده بات. بعد كده إيه؟ ظل، ممكن نقول ظل. طيب بعد كده صار. ليس، ما دام، ما برح، ما فتئ، ما انفك، ما زال. هم 13 اسم من أخوات كان، عبارة عن 13 اسم. الأفعال كان وأصبح وأضحى وأمسى وبات وظل وصار، دول يأتي منهم المضارع والأمر. يأتي منهم المضارع والأمر. فكان يأتي منها يكون أو تكون، يعني حروف المضارعة نكتبها: يكون، تكون، نكون، أكون. فيأتي منها المضارع ويأتي منها الأمر كن. أصبح، يصبح، تصبح، نصبح، أي حروف مضارعة ممكن نحطها. والأمر اصبح. أضحى كمان نفس الكلام. أمسى، بات، ظل، صار. هذه الأفعال يأتي منها الماضي والأمر. بينما الفعل ليس وما دام جامدان. ليس وما دام جامدان لا يأتي منهم غير الماضي فقط. فليس فعل ماضي جامد، وما دام فعل ماضي جامد، ولا يأتي منهم أمر، ولا يأتي منهم مضارع. ما برح وما فتئ وما انفك وما زال يأتي منهم الماضي والمضارع فقط، لا يأتي الأمر. إذا نرتبهم بالطريقة دي علشان نعرف مين فيهم اللي بيجي منه الماضي والمضارع وهكذا. يبقى ليس وما دام جامدان بيلزم هذه الصورة. بينما كان، أصبح، أضحى، أمسى، بات، ظل، صار يأتي منهم الماضي والمضارع والأمر. بالنسبة لدام، الماء دي هنا ما مصدرية ظرفية، فطبعا دام لا تأتي بدون ما، لابد أن تسبقها ما المصدرية الظرفية. برح وفتئ وانفك وزال لا تعمل وتكون ناقصة ونبحث عن اسمها وخبرها إلا إذا سبقت بنفي زي ما أو لن، أي أداة نفي زي ما أو لن، أو تسبق بنهي.
نشوف اسم كان بيجي 3 أشكال، اسم كان وأشكاله وخبر كان وأشكاله. بنتكلم عن كان الناقصة، فاسم كان بيجي على 3 أشكال، وخبر كان وأخواتها بيجي برضو على 3 أشكال. نمسك اسم كان وأخواتها. ممكن يجي اسم ظاهر عادي، كان الطالب متفوقا، كان فعل ماضي ناسخ ناقص، الطالب اسم كان مرفوع بالضمة، إذا اسم كان ظاهر قدامي أهو. لكن لما أقول كن متفوقا، كن فعل أمر ناسخ ناقص مبني على السكون، متفوقا طبعا هي الخبر. طب فين بقى فين مين هو اللي كن أنت، كن أنت. فاسم كان ضمير مستتر تقديره أنت، متفوقا خبر منصوب بالفتحة. الطلاب كانوا متفوقين، عندنا كان فعل ماضي ناسخ ناقص، فين اسمها هنا؟ اسمها واو الجماعة، فإذا اسم كان قد يأتي ضمير متصل زي واو الجماعة. طبعا واو الجماعة من الأسماء المبنية، فإذا أعربنا مش هنقول واو الجماعة اسم كان مرفوع بالضمة، هنقول إيه مال؟ هنقول واو الجماعة ضمير مبني في محل رفع اسم كان، متفوقين خبر كان منصوب بالياء لأنه جمع مذكر سالم. نشوف بقى أنواع الخبر بتاع كان. خبر كان ممكن يأتي مفرد أو جملة أو شبه جملة زي خبر المبتدأ بالظبط. أصبح الولد مسرورا، أصبح فعل ماضي ناسخ ناقص مبني على الفتح، الولد اسم أصبح مرفوع بالضمة، مسرورا خبر أصبح منصوب بالفتحة. نوع الخبر بقى هنا، احنا هنا اتكلمنا فوق عن نوع اسم كان وأخواتها، هنا بنتكلم عن نوع الخبر. نوع الخبر هنا مفرد لأنه كلمة واحدة، الخبر المفرد هو ما ليس جملة ولا شبه جملة، إنما عندنا خبر الجملة في خبر جملة اسمية وخبر جملة فعلية. لما ألاقي الخبر عبارة عن اسم وفيه ضمير، يبقى هنا خبر الجملة الاسمية بيكون عبارة عن اسم زائد ضمير زائد اسم آخر، زائد اسم آخر. عندي قلبه مسرور، فدي قلب أدي الاسم، واتصل بيه أدي ضمير مناسب يعود على اسم أصبح، وأدي المسرور الاسم الآخر. أصبح فعل ماضي ناسخ ناقص مبني على الفتح، الولد اسم أصبح مرفوع بالضمة، قلبه مسرور خبر جملة اسمية. الجملة الاسمية بتتكون من إيه؟ من مبتدأ وخبر، فقلب مبتدأ مرفوع بالضمة، هاء الغيبة ضمير مبني في محل جر مضاف إليه، مسرور خبر المبتدأ مرفوع بالضمة، والجملة الاسمية في محل نصب خبر أصبح. طبعا لو احنا شلنا أصبح، لو شلنا أصبح هيبقى الولد قلبه مسرور، هتبقى الولد مبتدأ أول. لو شلنا أصبح هتبقى الولد مبتدأ أول مرفوع بالضمة، قلب هتبقى مبتدأ ثاني. عرفت إمتى بنقول مبتدأ ثاني؟ المبتدأ الثاني ما يكون عندنا مبتدأ أولاني، لكن هنا أصبح وجودها ما خلانيش أقول على قلب مبتدأ ثاني لأن ما عنديش مبتدأ أصلا. الولد هنا مش مبتدأ، الولد هنا اسم أصبح. أضحى الأب في العمل، أضحى فعل ماضي ناسخ ناقص من أخوات كان، الأب اسم أضحى مرفوع بالضمة، في حرف جر، العمل اسم مجرور بفي وعلامة جره الكسرة. وهنا عندنا شبه الجملة، شبه الجملة يعني شبه الجملة، يعني الجار والمجرور والظرف بيكونوا شبه الجملة، فبنقول وشبه الجملة في محل نصب خبر أضحى، في محل نصب خبر أضحى. ما قلناش خبر الجملة الفعلية، لسه ما قلناهوش. أصبح الولد يبتسم، طبعا الولد اسم أصبح، يبتسم خبر جملة فعلية الأصبح. الإعراب يبتسم فعل مضارع مرفوع بالضمة، والفاعل فين الفاعل بتاع يبتسم؟ ضمير مستتر تقديره هو يعود على الولد، والجملة الفعلية اللي هي جملة يبتسم والضمير المستتر اللي فيها، والجملة الفعلية في محل نصب خبر أصبح. بين نوع اسم كان أو إحدى أخواتها، وبالمرة كمان نبين نوع الخبر. أضحى الصائم لسانه عفيف، طبعا هنا أضحى من أخوات كان، الصائم اسمها، نوع اسم كان هنا إيه؟ نوع اسم أضحى إيه؟ نوعه اسم ظاهر، اسم ظاهر. فين الخبر؟ الخبر لسانه عفيف، خبر نوعه إيه؟ جملة اسمية. التقدم كان حلما للأمم الفقيرة، فين هنا كان أو إحدى أخواتها؟ أدي كان هي،
فين اسم كان؟ التقدم كان حلما. مين هو اللي كان؟ التقدم. كان التقدم حلما، لكن التقدم مش موجودة، يبقى اسم كان هنا ضمير مستتر. اسم كان هنا ضمير مستتر تقديره هو يعود على التقدم. حلما خبر كان منصوب بالفتحة. طب نوع الخبر ايه هنا؟ خبر مفرد. خبر مفرد. أصبحت فاهما دروسي. الفعل أصبح فعل ماضي ناسخ ناقص. فين اسم أصبح؟ اسم أصبح الضمير المتصل تاء الفاعل، يبقى تاء الفاعل ضمير مبني على الضم في محل رفع اسم أصبح. فاهما خبر منصوب بالفتحة، هو خبر مفرد. ظل هذا المنزل قائما بعد الزلزال. عندي ظل من أخوات كان. اسم ظل اسم الإشارة هذا. الخبر قائما خبر مفرد. أصبح الذي تفوق مشهورا. أصبح اسمها الذي، الخبر تفوق خبر نوع ايه؟ جملة فعلية، عشان تفوق فعل ماضي، أو الفاعل ضمير مستتر تقديره هو، والجملة الفعلية في محل نصب خبر أصبح. يكون ذو الخلق محبوبا. يكون فعل مضارع ناسخ ناقص. ذو اسم يكون، اسم يكون مرفوع بالواو لأنه من الأسماء الخمسة. الخلق مضاف إليه مجرور بالكسرة. محبوبا خبر يكون منصوب بالفتحة، والخبر هنا نوعه مفرد. وضح الفرق بين كل جملتين مما يأتي. طبعا واضح ان في كان او احدى اخواتها هتكون مرة تامة وهتكون مرة ناقصة. طبعا احنا عرفنا ان التامة هي اللي بتكتفي بالمرفوع بتاعها وما بتحتاجش لكلمة تانية نعربها خبر. أضحى الأمل قريبا. أنا عندي أضحى، هل أضحى ناقصة أم تامة؟ حضر الأصدقاء عندما أضحيت. عندي برضو هنا أضحى، مين فيهم التامة؟ أضحى دي ولا دي؟ طبعا التامة هنا أضحيت، مفيش عندي غير تاء الفاعل. تاء الفاعل هنا ضمير مبني في محل رفع فاعل، مش هقول بقى هنا تاء الفاعل اسم أضحى، لأن أضحى هنا تامة، لأن مفيش كلمة هنا تاني إن أنا أعربها خبر ولا حاجة. أضحى الأمل، طبعا أضحى هنا ناسخة ناقصة، والأمل اسمها وقريبا خبرها. باتت الأم ترعى طفلها المريض. تأوي الطيور إلى أعشاشها فتبيت. طبعا فتبيت برضو دي هي اللي تامة، تاء الفاعل هنا فاعل. باتت هنا بقى ناقصة. الأم اسمها، وترعى خبر جملة فعلية. ترعى والفاعل ده مستتر تقديره هي، خبر جملة فعلية في محل نصب ايه؟ لباتا. مكثنا في الحقل حتى أمسينا. أمسى القمر منيرا. أمسى القمر منيرا. عندنا هنا أمسى، وهنا عندنا أمسى برضو. هنا مفيش غير نال فاعلين، مفيش ولا كلمة تانية. طبعا واضح جدا إن أمسى هنا هي اللي تامة، ونال فاعلين هنا فاعل. يبقى نال فاعلين مش هنعربها بقى اسم أمسى، هنقول هنعربها فاعل. نال فاعلين ضمير مبني في محل رفع فاعل. إنما هنا أمسى فعل ماضي ناسخ ناقص مبني على الفتح. القمر اسم أمسى مرفوع بالضمة. منيرا خبر أمسى منصوب بالفتحة. أصبح المصريين متحدون. الغلط هنا فين؟ طبعا أصبح من أخوات كان بترفع المبتدأ وبتنصب الخبر، يبقى هنا جمع مذكر سالم بيرفع بالواو وينصب ويجر بالياء. أصبح المصريون متحدين. وإن شاء الله في تدريبات جاية إن شاء الله، ويعني أرجو أن يكون أول فيديو بعمله للصف الأول الثانوي يعني حاز على إعجابكم، وإن شاء الله ربنا يوفقنا ويوفقكم إن شاء الله، ونقدم لكم فيديوهات كتيرة إن شاء الله. الفيديو اللي جاي يا إما هيكون عن حل تدريبات أو شرح كده وأخواتها، أو إن إحنا بقى نقدم البلاغة. أنا نفسي أشرح قوي البلاغة بتاعت ثانوي، عجباني جدا. وتحياتي لكم مع تحياتي هويدا حسان، وممكن برضو تكتبوا لنا الأسئلة ونحاول نجاوبكم. وتحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وشكرا يا عبد الرحمن، شجعتنا عشان نمسك كتاب أولى ثانوي ونحاول نعمل حاجة، ويا رب يعني يصلح حالكم جميعا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.